عمرك انا شفتك تمشي ما باليش باللي مرا. ايه واش راكي معليش. شفتي؟ إيه. ربي يقدرك. يسلمك اختي، بارك شفتك الله فيك. كنتي رافده هاد الصاشيات. ايه عندي اربعه، oui. شنو هادو؟ واش فيهم؟ والله والو، حصيره و manteau وزيت بيوضه وبريز. علاش؟ باش ترقدي فيهم؟ حصيره ايه، خدمت نتك عليها، ريحه عليها. وين ترقدي هنا؟ وين؟ برا؟ راني مريحه بك، مانيش راقده بزاف. برا؟ اه ايه برا. تفرشي برا؟ لا برا ايه. شحال عندك وانتي برا؟ والله ما عندي اثبات، ولا عندي longtemps ما عنديش. بزاف. والله ما والله العظيم ها يقول لك الجماعة يعرفوا. كيفاش حتى لقيتي روحك برا في الزنقه؟ لقيت روحي كيما الناس لقاو روحهم والله وين هكذا ما. عندك داركم؟ لا لا، ما عندي. كيف؟ ما الدار ما عنديش كامل، ما نعرفهاش. ماليك؟ والله الله اعلم يا اختي، والله ما عندي حق الله. عندي غير الله وانتم خوتي. وين تربيتي؟ عند وين ربك. كبرتي؟ والله غير انا في مغنيه من هنايا هكذا. خاوتك والو؟ والله والو. ما تزوجتيش؟ لا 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 لا. ما والله والو، لا ماشي. شافي عمرك؟ والله ما نعرفها بالضبط. واش راكي تحمي روحك؟ والله والو، غير عني على الله والله ما. ها؟ لا نجاوبك والله كيفاش راكي تحمي روحك؟ مانيش عارفه كيف نقول لك، انا عايشه بلا ما كان والو، ما داروش بيا انا، ما كان والو، ولا كاع خاوه وكاع. الحمد لله. tranquille ولا بس. تعشيتي؟ فطرتي؟ كليتي؟ إيه، كنت على قهوة وعلى غاز، الحمد لله، حتى هذا وين جابوا هذا. الحمد لله. الحمد لله صحت. واش تحكي لي؟ واسمك؟ انا والله ما عندي اسم بالضبط، ما عنديش اسم، تحب تسميني كيما حبيتي تصايب هذيك، ما ثاني اسم ما عنديش. نسميك امل. ايه الله يبارك، بارك الله فيك. الامل. الامل مليح، ان شاء الله يكون عند امل. خلاص نسموك امل. ايه امل، امل سبيت، بارك الله في صحتك. فيكي بركه. واش راكي حابة؟ حابه ما نقول الانسان حب يكون بصحته، يكون بدو عقله، يتلاقى مع الناس مليح، ناس زينين. ايه عطيني نشم يدك، شي ريحه la javel. ايه خدم نغسل ب la javel، إيه، عندي قرعه بيضاء منين دوك نشريها، هاي هنا. la javel. ايه خلط نشري. شي la javel. ولا غير نشري نلقى 10,000. باش تنقي. منين دوك ما نقول الانسان حب يكون بصحته، يكون بدو عقله، يتلاقى مع الناس مليح، ناس زينين. وهذا والله هو وش- فراشك؟ ها نقدر نشوف فراشك وراه وليت فرشي؟ ما إيه، ها هو هذا manteau طوه اللي مع هذا. إيه. وحصيره زوج بيوضه، ايه صح، حطهم اللي بارك الله فيك. وين بلاصتك؟ وين جاية؟ مليحة غير هكذا يا خطر، غير هكذا صافي، صافي. غير هكا تفرش؟ غير هكذا ايه، ولا غير هكذا مريحه حتى الصبح، ولا غير نحل عينيا والله خلطت نغفل نرقد وخطات ايه هاو ها لا غير يحصل هذا طبيعي غير غير كان 40,000. شريتيه؟ ايه وهذا طوهم لي زوج بيوضه، وحده gilet bonnet، وحده هكذا هاي ديك ايه وحصيره 120. إيه، معليش خليهم ايه، ولا واش كان 7000 تلقيني غير أمل. قولي لي. شباب ايه. شباب الاسف. إيه، الله يبارك. امل، وفي النهار واش ديري؟ برا غير كي نلقى روحي مليحة نسبورتي، نروح نتمشى، كي نعيا كل اللي ما لقيتش مليح نحكي زيت الظهر هكذاك ولا نبقى مريحه حتى العشية. بصح امل، عندنا ليك هديه صغيرة. لا معليش. باش نفرحوك. الله يحفظ، لا لا. ايمان. الفرحة تاع العيد معرفة. فرحه تاع رمضان هذه، باش رمضان تصومي بصحة ولا هنا. يا صح. هذا مصروف. ايه يعطيك الصحة يجيبوا عليه. هذه شركة تومسون. إيه. شوفي ربي سبحانه كيفاش يرزق عبده. شكون الله قال يسلمك، بلي نكونوا في بسم الله، الطريق الله نمشوا ونصيبوا امل يعطيك ونحبسوا نهضروا معاها وربي يرزقها. يسلمك. يرزقكم من حيث تحتسبون ومن حيث لا تحتسبون، واحد يزين النية. استغفر الله العظيم، بارك الله فيك. هذا ما كان أختي. أه؟ صح كذا قلت. قلبك مليح. الله يحفظك. ربي بعثنا لك. ثاني. الله يخليك. الله يحفظكم. بصحة ولهنا، تصومي بصحة ولهنا. يسلمك، صحة ولهنا وعيدكم مبروك. ان شاء الله. مصدق.